السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أخواتي في فيديو جديد. نتمنى يا ربي يلقاكم وانتم بألف خير. اليوم إن شاء الله جيتكم فكرة ديال العصير بثلاثة ديال الفواكه فقط بدون حليب أو ياغورت. كيجي أكثر من رائع، صدقوني كيجي لذيذ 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 بزاف. إلا جربتوه مرة واحدة فغادي أكيد يولي معتمد عندكم، بالخصوص في الشهر الكريم وفي فصل الصيف. كنتمنى أن الفكرة ديال اليوم تنال الاستحسان ديالكم، تجربوه إن شاء الله. ما تنساوش دعمي بلايك، تبارطاجيو الفيديو بين الأهل والأقارب باش تعم الفائدة. ندوزو للطريقة على بركة الله. هنايا بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو كي كتشوفوا معايا 3 ديال المكونات. غنحتاجو الموز اللي هو البنان والتفاح وأيضا البرتقال. هنايا بالنسبه لي اخواتي كي كتشوفوا معايا غادي ندير جوج من كل حاجه، وغادي نقول لكم الكميه بالضبط ديال الماء اللي غادي نستعمل. وانتم اكيد كيبقى لكم حريه الاختيار، سواء ضعفوا المقادير او لا تكتفيوا فقط بحبه واحده من كل نوعيه ديال الفاكهه اللي استعملت اليوم. فهنايا بالنسبه للموز فكي كتشوفوا معايا الطريقه سهله في طبيعه الحال ديال التقشير ديالو، ونقطعوه ونديروه في شي كاسرول. ونفس الشيء غادي نقوم بتقشير التفاح كي كتشوفوا معايا. بالنسبه للفواكه اخواتي، الا كانوا عندكم دوك الفواكه اللي كيكونوا طايبين يعني مزيان فغيكون احسن. فهنايا نفس الشيء التفاح كي كتشوفوا معايا كنحيد ليه داك العظم اللي كيكون الوسط، وكنحاول كل جزء كنقطعوه على جوج. فالطريقه اللي بسيطه جدا وسهله كي كتشوفوا معايا اخواتي. اما بالنسبه للبرتقال فنفس الشيء غادي نحاول نحيد ليه القشره ديالو حتى هو. فالطريقه ديال هذا العصير سهله جدا، من اسهل الاشياء اللي تقدروا انكم تحضروها. وكيبقى دائما الحاجه ديال الدار يعني كتكون صحيه وزوينه بزاف بزاف. فهنايا بالنسبه لهاد البرتقال غادي نحاول نقطعو الى دوائر بهذه الطريقه، باش هكا الا كان فيه اي بذور غادي نحاول نتخلص منهم او العظم. فضروري من هاد الخطوه، لانه الا كان فيه فغادي يمرر لكم العصير. صافي غادي نكرر مع الكميه كامله اللي كانت عندي ديال الفواكه، وكتكون هذه هي النتيجه من بعد ما قطعت الفواكه ديالي. كي كتشوفوا معايا اخواتي غادي نزيد عليهم الماء. بالنسبه للماء غادي نستعمل 700 ملل. في الاول غادي ندير 500 ملل وغادي نزيد 200 ملي. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يعبروا بالكوب ديال العنبه غادي يستعملوا 4 ديال الاكواب ديال العنبه بالضبط. فغادي يجيهم القياس هو هذاك كي كتشوفوا معايا، يعني بمجرد غادي تغطى معايا دوك الفواكه فكيكون هذيك هي الكميه المناسبه ديال الماء اللي غادي تستعملوه. هنايا كنشعلوا على النار كي كتشوفوا معايا، كتكون درجه حراره ديال النار متوسطه الى عاليه ماشي مشكل. ثم كنخليوه حتى يبدا يطيب معايا. فكي كتشوفوا معايا اخواتي هنايا ما كياخذش معكم بزاف ديال الوقت. بمجرد ما غادي تحسوا بان دوك الفواكه صافي طابوا، وكي كتشوفوا معايا يعني كتولي داك التفاح يعني كيولي بحال البومات. ونفس الشيء مع الموز ونفس الشيء مع البرتقال، فكيذبالو صافي كيكون واجد. وهنايا في هذه المرحله غادي نضيف السكر. فبالنسبه للكميه نتاع السكر فحسب الذوق ديالكم. بالنسبه ليا هنايا غادي ندير 3 ديال المعالق، احسن يكونوا عامرين مزيان. تقدروا ديروا حتى 4، يعني على حسب الذوق ديالكم نتوما، واش كتبغيو العصير ديالكم يكون حلو بزاف او لا الحلاوه ديالو تكون معتدله. صافي غادي ندمج هاد التفاح مع الفواكه، غادي نخليه واحد المده ديال 2 دقائق وغادي نطفي عليه على النار. وبعد ذلك غادي نطحن هاد العصير ديالي. فبالنسبه ليا كي كتشوفوا معايا اخواتي يعني غادي نطحن بهذا الميكسور. وانتم الا كنتو غادي ديروه في الغراف ديال العصير يستحسن تخليوه حتى يدفى معكم عاد باش غادي تطحنوه، باش هكا ما يخسرش لكم الاله ديالكم. فبالنسبه لهاد الاله اللي انا كنستعمل نقدر نديرها مباشره، يعني على حاجه تكون سخونه ماشي مشكل. صافي غادي نطحنو مزيان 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 معايا اخواتي. فكي كتشوفوا هنا كتشوفوا القوام ديال العصير ديالكم، فإلا جاكم عاقد بزاف تقدروا انكم تخفوه بشويه نتاع الماء. وصافي دابا غادي نخليه حتى يبرد معايا تماما ان شاء الله، وندوزو للطريقه ديال التقديم.
فهنايا اخواتي العصير ديالي بعد ما برد معايا تماما وضعته في الثلاجه، وكيكون هذا هو القوام ديالو كي كتشوفوه معايا في الصوره. فكيجي رائع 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 جدا، صدقوني كيستحق انكم تجربوه بعينكم مغمضين، كيجي لذيذ بزاف واكيد غادي ينفعكم يعني هكا بالخصوص في شهر رمضان الكريم. فكنتمنى اخواتي ان الفكره ديال اليوم تكون نالت الاستحسان ديالكم، تجربوه ان شاء الله وتردوا عليا الخبر. هذه هي وصلت النهايه ديال الفيديو، خليتكم على خير ونتلاقاو في فيديوهات وافكار ووصفات جايه ان شاء الله. مع السلامه.